عرفتي كنت كنشوف راسي واش جايه فريمون في الوسط باسكو سي ستريسون دي فوا شي كاينين شي وحدين صار لي ستريس. بون السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في ماشين يوتيوب عزيه وورد. كيف ما كتشوفوا راني بلا مكياج. اليوم غادي نديروا ان مكياج دو تو لي جور، ان مكياج اللي تقدري تخرجي بيه الخدمه ديالك ولا القرايه ولا عندك ان رونديفو فيت في ولا شي واحد اللي ما كيبغيش فريمون يكثر بزاف ديال لي كوش في وجهو. سي ان مكياج فاسيل ا رياليزي، ماشي شي حاجه اللي فيه هو صراحه فيه لي زيتاب، ولكن داكشي ضروري، خاص ضروري الواحد يديرو قبل ما pour réaliser le make-up rapide de tous les jours. Donc البنات نتوكلوا على الله ونبداو. Donc البنات après avoir mis la crème hydratante, le baume à lèvres et le primer, donc là غادي ندير le fond de teint de Make Up Revolution, le F10. انا كيعجبوني لي برودوي ديال ميك اب ريفولوشن صراحه، ما غاليينش وزوينين، لا كاليتي ديالهم زوينه. عندي بزاف ديال لي برودوي ديال ميك اب ريفولوشن تقريبا كلشي، حتى لو برايمر اللي درت راه هو ديال ميك اب ريفولوشن. خا ما كيعجبنيش هذا بزاف مقارنه مع اللي كان عندي ديال نيكس، مي جو بريفير لوطر. هذا ما عنديش بزاف معاه، درتو باسكو هو اللي بقى عندي. دونك لا غادي ندير لو فون دو تان، جو في لو ميلونجي مع هذا الفون دو تان هذا. لاش حيت هذا خديته ترو كلير بور مون فيزاج، وانا عندي عنقي كحل بالمقارنه مع وجهي ومع يديا، وما كيعجبنيش يكون وجهي بيض على عنقي وعلى يديا. داكشي علاش ما جي مال شوازي مون فون دو تان، وخديت عندي هذا لو فون دو تان حتى هو ديال ميك اب ريفولوشن. هذا كنديرو بور لو كونتورين فوالا فالي فوار il est un peu dégueulasse. دونك قلت بلي جو في ميلونجي هاد لي دو هادو حيت هذا il est trop clair pour moi. هذا حتى هو من شي ميك اب ريفولوشن، ما عرفتش اش من دات هذا اف 13. بون انا كنستعمل هذا فول كوفريج، كنستعملو باسكو جي دي زامبيرفيكسيون في وجهي اي دي فوا ما كيعجبنيش يبقاو باينين بزاف. جو مي ماكي با بوكو، ما مسوقيش زعما الا كانوا الناس كيشوفوا لي زامبيرفيكسيون اللي في وجهي ما me dérange pas du tout. Je vais les mélanger avec ce fond de teint. فوالا ما تنساوش العنق، ما تنساوش العنق ديالكم البنات. دي فوا كتلقى شي وحده دايره ان بتي ماسك هنا كيبان بلي وجهها لي كوفير ولا كوفري ولا ما نعرف شنو، المهم كيبان لك بلي الجناب ما مقادينش. المهم ما تنساوش العنق، ما تنساوش الودنين. انا جو في با لو فير باسكو ما عنديش، ما غنخرج من بعد، ما عندي فين نمشي وما في اللي بقى يدير ماكياج هاد لي زون كاملين بارك عليا غير وجهي. دونك لا فزقت لو بيوتي بلاندر ديالي. Bon, je vais prendre le miroir. Ah, ce fond de teint est très bien. غير دي فوا كيكون كيبين باللي الوجه ما فيش هذيك لوبسيون ديال سكوند بو. كيبان باللي راك دايره الماكياج، كيبان باللي راه كاينه كاميم اون كوش بحال في واحد لي في بودري ولا ما عرفتش كيفاش نشرحها. كاينين دي فون دو تان كديرهم كيدير بحال بيبي كريم، ما كيبانش نهائيا. ولكن لا بلوبار ديال هاد لي فون دو تان حتى هما ما كيكونوش فريمون كوفرون، يعني جو بو الكومبروندر اوسي. Je vais faire l'anti-cerne, mais l'anti-cerne, je vais utiliser juste le fond de teint puisque كيف ما قلت لكم دابا il est clair pour moi. Donc هو نيت اللي كندير وغادي ندير استعملت غير لو كوتي اللي درت قبيله في بون اللي درتو اللي ايطاليت به لو فون دو تان جوست بور فوندر ما بين هاد لو كوتي وهاد لو كوتي. جو بونس كو كثرت شويه بور ان ماكياج دو تو لي جور، ما محتاجاش انك ديري الرام ديال الفون دو تان. ما درتش ليكران سولير قبل ما نبدا نماكي، مي فريمون سي اون ايتاب تري امبورطونط. الواحد حيت يبغي يماكي واخا كتكوني خارجه ولا كديري الفون دو تان كتنساي، الواحد ديما يدير ليكران سولير ديالو. الشمس ما
عرفتي كاع دوك لي زامبيرفيكسيون جوستومون انايا ما كنتش كنديرها بزاف ودوك الحبوب اللي كنت كنقيس وداكشي مع الشمس كيبداو يكحالوا كيبقاو باينين. المهم ديروا ليكرون سولير ديالكم. دونك هنا غادي ناخذ لا باليت فيزاج ديالي حتى هي دو شي ميك اب ريفولوشن. غادي ناخذ سو بانسو غناخذ هاد لا تانت هادي هادي مع هادي باسكو سيلا اي تري تري كلير واخا كي كتبان بزاف اي تري كلير في الكاميرا. المهم جو ميلونج لو دو وغادي نديرهم في هاد لي بوين دو لوميير. ضروري تبودري او ديري لا بودر دي كو تو في طون انتي سيرن باش كيبقى فيكسي ما كيتحركش. تو اللي كيكون عندها هنا هاد البلاصه فيهم بحال التجاعيد وداكشي مع الوقت il file dans les ridules. Je sais même pas comment dire ça en arabe. Bon, je vais prendre la teinte هادي pour faire mon contouring. كتبان واخا هكاك بارده في الكاميرا سينو واخا هكاك راه elle est chaude. هاد لا كولور مغلوقه واخا هكاك. دونك غادي ناخدها pour faire شفتي vite fait. دونك هنا je vais mélanger هاد لا تانت هادي مع هادي البلايص اللي خليتهم بلا بودر. On va opter pour quelque chose de très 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 simple. Quelque chose. C'est pas quelque chose, hein, c'est quelque chose. Donc هنا عندي هاد لا باليت هادي. البارح نيت j'ai vérifié le site ديالهم elle est en rupture du stock parce que c'est une palette زوينه فيها هاد لي كولور وفيها بزاف ديال لي كولور. شكون اللي كتعجبني اكثر ماشي صراحه هذه اللي كتعجبني هاد لا باليت تمشي ها هي اللي كتعجبني. المهم المرايه راه شويه موسخه هذه هي اللي كتعجبني بزاف ولا كولور اللي كتحمقني هي هذه. سي اون كولور مي سي اون كولور احبها. بون شكرا ندير لكم ماكياج بهاد لا باليت هذه ان شاء الله لحينا. دونك غادي ناخذ هاد لو مارون هذا جوست لو تابوتي ان بو اي بي عندي لو بانسو شويه فازق مع البارح ماكيتو غسلتهم. دونك غادي نشد ليه شويه ديال لا كولور مكينشوفوش دغيا حتى هاد لي بانسو كندير غير كومان بتي طومبري وكنجيبو حتى للراس ديال العين ما كتوصليه حتى انا خديت لو مارون كتقدي تاخدي لو موف. المهم كاع لي كولور اللي كيعجبوك جو با كومونسي ا سيتي دوك لي كولور. اللون اللي عجبك ديريه على حساب نتي والكان ديالك. هنا غادي ناخذ غير اون كولور بلو فونسي كو هاد لا كولور اللي خديت وغناخذ نيت الباليت ديال لو فيزاج فيها هاد لي كولور هادو راه كيصلحوا بحال هاد الكولور مارون فونسي هو اللي غادي ندير في هاد لو كوين هذا جوست بور انتونسيفي شويه. وهنا غادي ندير اون كولور كلير سي تري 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 فاسيل. دونك غادي ناخذ هاد لا كولور هادي je vais prendre mon miroir pour plus de précision. خليت لو ميم بانسو دي فوا ما محتاجاش تبدلي كل شويه هاد لي بانسو. هاد البانسو كيف ما شتي لا ان بو فلوفي ما كيشدش بزاف ديال لا ماتيير وتقدي تبلاندي بيه. هنا الا بغيتي تقدي كاع ديري حتى شويه ديال لو نوار غير جوست واحد غير تقيسي بحال هكا لو فار نوار وديري هنايا كيجي غزال حتى هو. دونك هنا كيف ما كتشوفوا ما كان ايطاليش فريمون لا كولور كنخليها كونسونطري على هنا على هاد القنيت هذا وكناخد عاوتاني ديك لا كولور ديال تو تالير وكندير بها عاوتاني غير واحد بتي طومب.
غيش ما يبانش بلي راك حاطه نقطه، وخاص ضروري تبلاندي اي مكياج بغيتيه يصدق ليك بلاندي مزيان. دونك لا غادي ناخذ وحده في هادو اللي كيبريو، يا اما هادي، هادو هما لي تانت ايريزي. نشوف كاين واحد جوج ثلاثة أربعة، أربعة ديال لي فار ايريزي. كاينه هادي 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 وهادي، دونك عندي الاختيار ما بين هاد الثلاثه. جو بونس يا اما ناخذ هادي يا اما ناخذ هاد لاروز هادي، معرفتش ناخذ هادي. نديرها ما كيبانش واخا هكاك مزيان مالوغوزمون، ولكن لا كولور هي تري بيل. عرفتي مازال نخلي البانسو في يدي باسكو اون فوا كتسالي من هاد ليطاب هادي كتبلاندي واحد شويه غير باش بور فوندغ داك لو فار ايريزي مع لي فار مات اللي درتي. غناخد ان بانسو بلو بوتي هذا، وغادي ناخد هاد لا طانط هادي اللي درت في الاول بيان سور كيف لا ماتيير، وكنمشيو لغتسيل. دونك لا غادي نمشي نصاوب حجباني، ما عرفتش واش غادي نديرهم اور كاميرا باسكو لا سي جو لي فير اور كاميرا، حيت عندي اون فيديو غادي نديرها على الحجبان كيفاش كنصاوبهم وكيفاش كنقادهم سوا بلا كريم سوا بالقلم ولا بكاع هذوك لي كاع هاد لي ماتيغ اللي نقدروا نستعملوهم. اي جو ريفيان ابري. دونك البنات كيف ما كتشوفوا ساليت حجباني. دابا انو ريست كوا فير، بقينا غير لو بلوش. عندي انا لو بلوش ديال ميبلين شمن تانت عندي روز 30، هذا كيجيني تري تري روز ما كيعجبني واخا هكاك ما عنديش مشكل معاه. انا غادي نستعمل هاد البانسو هذا، لقيت البانسو ديالي نورمالمون استعملته، المهم ما فياش دابا وين نستعملو. هذا صغير نورمالمون بور البلوش بس سي با غاف. غناخذ غير هذاك لو بانسو اللي استعملت قبيله، جو جوست لي دالي فيت في نورمالمون هذا هو ديال البلوش. زعما بحال هذا راه شويه البرد. اوه ولا غوز بزاف. ما عرفتش علاش فكرني بواحد الرسوم اللي ما عرفتش شنو سميتو، كيكونوا نيفهم احمر بحال هكا. لا غنحيد منه شويه اللي حيت ابري خصني نخرج بلسوش لودني. دونك لا جو با لو فير باسكو ما عنديش ما غنخرج من بعد، ما عندي فين نمشي دونك لا غادي ندير الماسكارا. هاد الماسكارا هادي سمعت البنات كيهضروا عليها تيقولوا بلي زوينه، ديال اوريفلام. ديال اوريفلام ما جربتها ما عجبتنيش، ماشي شي حاجه اللي وسورتو حيت كتبغي ديماكيي وجهك وتبغي تحيدي ديك الماسكارا كتبقاي تضاربي معاها. مزيان تكون الماسكارا واتر بروف، مزيان تكون زعما تغيزيستي الو، ولكن باش ما تحيدش ما عرفتش ما جي دو مال افيك. المهم جو في لا فير كوميم. انا شنو كندير؟ انا نورمالمون كنحيد كندير اون كوش كنخليها حتى وكنتنشف، وكناخذ هاد كنستعمل هذا كنحيد باللكسي وكنعاود نفرق ما بين هذوك الصغيبات اللي كاينين ديال لي سيل، وكنعاود عاوتاني اون دوزيام كوش. المهم على حساب الكانا وشنو نورمالمون بوغ ماكياج ديال طول لي جور ماشي بالضروره كاع تكون عندك الشفار طالعين حتى للسما. هذا ما غتطاري نو ناخدو لو هايلايت بطبيعه الحال من عند ميك اب ريفولوشن. دونك ناخدو واحد صغير بحال هكا ياك، ناخد شويه ديال الهايلايت ونديرو في هاد لو كوان هذا. هو شفتوا الحاجات دي كيبري جدار. وانا عندكم نتوما الاختيار، الا بغيتي ديري الايلاينر ولا بغيتي تخليه بحال هكا، ولا انا غادي نخليه بحال هكا ما عنديش مشكل. دونك جوست
et puis un gloss ديال ميلاني. عرفتي هاد الجلوس هذا فيه واحد تويشيات بحال كيبقاو يتكوك، كيبقاو كي كيحسك بحال واكل الحرور ولا شي حاجه بحال هكا، و ابارامون كيبولبيو لي ليفر بحال داكشي اللي خاصنا. كيف ما قلت لكم البنات كندير بحال هكا باش كنعاود نحل لي سيليولي. جو بونس كاع ما محتاجش نعاود تاني ندير اون كوش وحده اخرى الماسكارا. ديجا كو هاد الماسكارا هادي كتعصبني، لازم اون اوت كوش va être galère après façon ça li. Donc هذا هو le make-up ديال tous les jours. Je vais juste me coiffer, je vais juste m'arranger ونتلاقى معكم من بعد. دونك لا لي في غادي ندير لكم لا فوا اوف ديال هاد لا فيديو. داكشي اللي كنت كنقول ما عجبنيش، قربت لكم الكاميرا باش تبان لكم وجهي كيفاش كيبان. دونك لو ماكياج ماشي شي حاجه شارجي، ماشي شي حاجه معيقه. حتى العينين حتى هما كيفاش خدمناهم شي حاجه فريمون تري ناتوريل. الواحد خصو غير مره يبقى يضر في الدار، ومن بعد داكشي اللي كديريه فوق عينيك كيكون سهل. فريمون هاد الماكياج تري فاسيل، وجيسبر ان شاء الله تجربوه عندكم. دونك البنات جيسبر تكون الفيديو تكون عجباتكم. ما تنساوش انكم تابوناو الماشين، وجودي ان شاء الله حتى لا بروشين فوا. بيزو.